هي قصة واحدة بتتحكي لدرجة إن كل عمال المصحة حفظوها عن ظهر قلب. قصة اتقالت للدكاترة واتقالت للعمال واتقالت للجنة الاستشاريين واتقالت حتى لعم متولي الغفير. قصة رغم تكرارها بتخلي الرهبة بتبقى موجودة في نفس اللي بيسمعها، خاصة اللي بيحكيها وشكله يقطع القلب. ده كان بيتسمى بشيطان الطريق. أيوة، شيطان الطريق. يومها كنت محتاج قضية أكتب عنها على الموقع اللي عندي الخاص بالغرائب والماورائيات، وكنت فعلا في أشد الاحتياج لحاجة غريبة وجديدة وفي نفس الوقت حاجة حقيقية وفي إثبات عليها. وملقتش غير زميلي الطبيب النفسي اللي شغال في مستشفى الأمراض النفسية. ياما رحت له وطلبت منه وما كانش بيتأخر عليا، واعتقد ان جه الوقت ازوره ولو زيارة بسيطة. اتصلت بيه وبلغته اني هستناه على الكافيه اللي جنب المستشفى الساعة 5 عشان نقعد ويحكي لي عن اي قضية جديدة. وافق طبعا واتفقنا وقفلت معاه، وعلى الساعة 4 غيرت هدومي وطلعت على الكافيه. وصلت تقريبا الساعة 5:15 واستنيته شوية، بس الانتظار طال لحد 5:30. اتصلت عليه عشان أشوفه في إيه، لقيته بيعتذر إن عنده شغل وهيتأخر شوية. قلت له مفيش مشاكل ونتقابل يوم تاني. قال لي تعالى في المستشفى هنا عادي، كل الناس مشيوا ومفيش غيري أنا و2 دكاترة. قلت له بس عشان ما كنش السبب إن يحصل لك مشكلة في شغلك. قال لي ولا مشكلة ولا حاجة، أنا هنا الكل في الكل، هسيب لك خبر على البوابة مع الأمن وهتدخل على طول. معرفش ليه حسيت برهبة وأنا ماشي ناحية المستشفى، وبالأخص لما قرأت الاسم اللي مكتوب على اليافطة: مستشفى الأمراض النفسية والعصبية. طول عمري بتخيل الناس اللي جوه حالتهم عاملة ازاي، اللي مجنون واللي موهوم واللي ملبوس بالجن واللي ما قدرش يقاوم ظلم الدنيا واللي اتداس في الرجلين، والظلم بقى والظالم والمظلوم واللي بيمثل والمدمن، وعالم تاني لو بس فكرت فيه ممكن تتجنن من اللي هتشوفه. حتى شكل المستشفى نفسه كان غريب ومختلف قوي. شكل الأشجار والزرع باهت رغم إنه في قمة التنظيم، وكأن الزرع نفسه اتنقلت له عدوى الحزن والقهر اللي جوه اللي مالي النزلاء. وصلت للبوابة وبلغتهم إن معايا مقابلة مع الدكتور حسن عبد الرازق. أخدني فرد أمن ودخلني للدور الأرضي شوية، ودخلت مكتب للدكتور اللي استقبلني بتوتر وقلق شوية. سألته وأنا خايف عليه: مالك في إيه؟ قال لي موقف غريب من المواقف اللي ما بتخلص. قلت له طب عرفني في إيه؟ قال لي في مريض منهم هنا متهم في قضية قتل، وكنت في جلسة نفسية معاه عادي لقيته حرفيا بيتحول. يعني ايه بيتحول؟ مش عارف اوصف لك، بس دي تقريبا اغرب حاجة انا ممكن اقابلها في حياتي. قلت له طيب ما تدي لاخوك فكرة كده عن الحكاية دي، وهي حكاية جديدة عشان مقال الاسبوع. قال لي ما انت لو بتدفع مبلغ كويس زي الناس كنت حكيت لك. قلت له ياه، هتاخد فلوس من صاحبك؟ ده انت مادي بقى. ابتسم ابتسامة غامضة كده وبعدها قال انا هعمل معاك واجب ما حصلش قبل كده. قلت له فرحني. قال لي هخليك تسمع من الحالة دي شخصيا. قلت له بتتكلم جد؟ ايوه بتكلم بجد، تعالى. ومشينا في طرقة المستشفى، التكييف البارد والحوائط البيضة اللي تقبض القلب. دخلنا من بوابة حديد صغيرة ناحية عنبر الرجال، وفي نهاية الممر وقفنا قدام باب حديد، والدكتور معاه المفتاح وفتح الباب. وورا الباب كانت في شبكة تفصل بيننا وبين المريض. الدكتور اتكلم بصوت عالي وقال احكي لأستاذ أدهم عن الغول يا سعد. وقتها ظهر سعد قدامنا وشفت وشه. الراجل عينيه كده بصة ناحية الفراغ ومتنحة بطريقة غريبة.
جسمه هزيل وشعره طويل قوي، واسنانه عمالة تعض على شفايفه بطريقة قاسية، كأنك بتتفرج على وحش مش إنسان بشري. بص ناحيتي ولمحت في عينه كام نقطة حمرة كده دموية، وبدأ يتكلم زي الإنسان الآلي ويقول: الغول، الغول واقف على الطريق، الغول واقف على الطريق. كنت شيطان واسمي كان الشيطان، شيطان معاه عصابة بيقف على الطريق بالليل عشان يثبت المسافرين على الصحراوي ويسرق متعلقاتهم وعربياتهم. وكنت مقابل كل ده مستعد أرتكب 1000 جريمة قتل، المهم إني مفيش ضحية تفلت من تحت إيدي مهما كانت. كنا قاعدين في الجبل بننصب الفخاخ على الطريق بالليل، لعل وعسى عربية تقف فناخدها من صاحبها تحت تهديد السلاح. واحد يقف يعمل نفسه تايه ويشاور، تقف العربية على جنب وكأنها عطلانة. واحد يلبس ملابس ست ويشاور العربيات. كان عندنا 1000 خدعة وخدعة، وكان عندنا 1000 مغبأ في الجبل جوه الجبل. وياما توهنا الشرطة ومعرفوش يقبضوا على واحد فينا. والأسوأ إن الأيام دي محتاج فلوس بأي طريقة، محتاج حوالي 150,000 جنيه خلال أسبوع عشان أول شحنة سلاح هتدخل البلد عن طريقي، ومش مستعد أفشل في ده مهما حصل. يعني بالميت عاوز 3 عربيات عشان نصيبي من وسط الرجالة يوصل للرقم ده. يومها بالليل وعلى الساعة 10 تقريبا بالليل نزلنا من الجبل على الطريق الصحراوي اللي لو انت واقف عليه بالليل يحسسك انك واقف في عالم تاني، ظلام وبرد، عربيات بتجري زي الصواريخ، ورهبة ما بعدها رهبة، خاصة لما تسمع صوت العربية اللي بتجري وتشوف وميض اللهب اللي بتسيبه وراها. لكن أنا كنت شيطان الطريق اللي الحكومة بقالها سنين عاوزة تقبض عليه ومش عارفة، الشيطان اللي بيهابوا الطريق نفسه. اتخفينا على الطريق ووقف كرم يشاور العربيات لعل وعسى عربية تقف، لكن الناس كانت شبعت أخبار عن جرايم الطرق، وده خلى كرم يقف 4 ساعات كاملين من غير ما حد يقف له. والعربيات لما كانت بتلمحه كانت بتزود سرعتها، وانتهت الليلة من غير ولا صيد واحد. والليلة التانية عدت بنفس النظام رغم ان كرم اتخفى في ملابس واحدة ست. وتالت ليلة نفس الكلام. سوء حظ رهيب كان بيطاردني، وفلوسي لازم تكون حاضرة على نهاية الأسبوع. وبعد اليوم الرابع كنت غضبان مش طايق نفسي. كان عندي جرأة إني أقتل اللي معايا وأبيعهم أعضاء، المهم أجيب فلوس بأي طريقة. وبعد 3 ساعات من الانتظار المرعب طلعت بعربيتي المتخفية في وسط الطريق، وسط ذهول الرجالة اللي معايا. ومع أول عربية جاية قفلت عليها الطريق، وسمعت صوت الفرملة من مسافة نص كيلو تقريبا. السواق عرف إني قاصد إني أقفل عليه الطريق، وبدأ يتحرك بعشوائية بعربيته عشان يعدي من جنبي، لكن أنا قفلت عليه، يا إما يخبط فيا أو يقف. وقبل ما يخبط في عربيتي بلحظات انحرف بالعربية ودخل في قلب الرملة لحد ما وقف. في لحظة خدت سلاحي وجريت عليه، وقبل ما أوصل للعربية لقيته طلع من على الرملة جري بالعربية على الطريق تاني. وما كانش قدامي غير لحظة واحدة، وأنا ما ترددتش وضربت الطلقة ناحيته، وبالأخص في دماغه. ووقفت عربيته، وقفت وأنا سامع صراخ وبكاء شديد. وصلت للعربية لقيت ست بتصرخ وبنت صغيرة عمالة تبكي. صرخت فيهم ينزلوا. الراجل جوزها كان مات ودماغه بتسيل بالدم. كرم ورضا شالوه بسرعة، وأنا ركبت العربية وجريت بيها، وهم خدوا الجثة ورموها على الطريق ودخلوا في قلب الجبل. أما أنا فجريت بالعربية زي الصاروخ
وبعد كام كيلو هلاقي طريق صغير أعرف أدخل منه بالعربية في الجبل. كنت فرحان، حاسس بالإثارة. عربية غالية قوي هتجيب مبلغ ممكن يغنيني بالفعل. وبعد دقايق كان المدق قدام عيني، المدق اللي هدخل منه على جانب الطريق، طريق للجبل. هديت سرعتي ولمحته واقف سادد المدق، راجل لابس اسود وجسمه ضخم جدا. وقفت اضرب له كلاكس علشان يتحرك، لكن هو كان ثابت زي التمثال. دوست بنزين مرتين بعنف كنوع من انواع التهديد. وقتها اتحرك ناحية العربية، وفي لحظة العربية عطلت. حاولت ادورها مرة واتنين بس كانت ما بتتحركش، ومع ذلك الكشاف الامامي كان متسلط على الراجل ده. وواحدة واحدة ظهرت ملامحه، ولأول مرة في حياتي أحس بالخوف، لأ بالرعب. الراجل وشه كان أسود متفحم، وعينه بيضة زي التلج، وعنده أنياب ضخمة لونها أحمر ملتهب، وكان بيزوم. أيوة كان بيزوم زي الوحش، وصوت أنفاسه صوت خشن عالي كان وصلني. حسيت بالجنون. دورت العربية مرة واتنين وتلاتة بس كانت واقفة. جسمي كان منمل كأنه مشلول تماما، وأنفاسي كانت واقفة، مش قادر أتنفس ولو لمرة. وفي اللحظة دي كان وصل وحط وشه قدام وشي، وبدأ يزوم ويفتح بقه عشان تظهر أنيابه قدام عيني أكتر. وجوه عينه شفت ناس بتتحرق في النار، شفت ناس عريانة بيصرخوا وكأنهم في قلب الجحيم. وشفت نفسي في النار دي بتحرق، شفت سلاسل من نار رابطة جسمي وبتدوب لحمي وجلدي. وفي اللحظة دي سعد عض على لسانه بعنف شديد لحد ما قطع حتة من لسانه. كان بيتنفض بيصرخ، والدم نازل من بقه بشكل بشع. التمريض لحقوه ودخلوه الرعاية، وأنا قدامه واقف مذهول مش قادر أنطق. اللي عرفته بعد كده إن الست وبنتها ربنا كرمهم، وعربية وقفت لهم وحكت الحكاية للسواق، واتصلوا بالشرطة والإسعاف. الغريب بقى إنهم لقيوا تاني يوم الصبح عربية القتيل على مدق الجبل، وجواها سعد وجسمه كله متخربش ومتعور بطريقة بشعة. ومع ذلك كان حي، بس كان عامل زي الجثة اللي بدون روح. ما عرفوش في التحقيقات ياخدوا منه حق ولا باطل. في النهاية راح المستشفى وبقى ما بيحكيش غير نفس الحكاية كل يوم. الغول بيجيلي كل ليلة بالليل. وبعد أسبوع انتحر في الحمام بطريقة بشعة جدا. مش هقدر أحكي الطريقة دي، وللأسف ما أشفقتش عليه لأنه يستحق العقاب. هو وكل اللي ما بيحترمش الطريق أكيد يستحقوا الغول. اللي بيجري باستهتار وبيعرض حياته وحياة الناس للخطر، اللي مش بيلتزم بمكان السير المخصص بتاعه، يستحق يطلع له الغول. اللي بيأذي الناس على الطريق يستحق الغول اللي ناس كتير أجزموا إنه موجود بالفعل على الطريق، مستني كل شخص ما يحترمش الطريق عشان يعاقبه بعقاب مخيف. خلصت الحكاية الأولى، يلا بينا نسمع الحكاية التانية. في اليوم ده كنت داخلة أنا وجوزي الصيدلية عشان نشتري أي حاجة للصداع، بس وقتها وأول ما دخلنا شفتها الست غزل. كانت البنت اللي بتشتغل في الصيدلية بتغير لها على الجرح اللي في رجليها، لكن وقت ما كان ده بيحصل في صوت صرخات كان جايب للشارع حرفيا. كانت بتصرخ وبتتألم بشكل مرعب ومؤلم. لكن بعد ما البنت خلصت خرجت الست غزل وهي بتتسند على بنتها. شكلها كان يصعب على اللي ما عندوش قلب حتى. وقتها بصت لي أنا وجوزي، وبعد كده بصت في الأرض وخرجت وهي بتتألم. ومن بعد خروجها بصت لنا البنت صيدلانية ووشها عليه تغيرات غريبة. ممكن نقول إنها
تعبيرات قرف على شفقة على ضيق. وقبل ما البنت تسألنا عن طلباتنا قربت منها وسألتها هي غزل لسه بتغير على الجرح اللي في رجلها من ساعة الوقعة؟ بصت البنت في الأرض وبعد كده بصت لي من تاني وقالت أيوة، ويا ريتها بتتحسن، دي بقالها 6 شهور على ده الحال. كل ما الجرح يبدأ يستقر ونقول إنه خلاص هيلم يرجع ويسوء تاني أكتر من الأول. في الوقت ده اتدخل جوزي وقطع كلامي مع الصيدلانية، قال ما خلاص بقى الواحد فيه اللي مكفيه ومش ناقص تلبيس جتت، خلينا في حالنا. وبعد إذنك يا أنسة ناولينا حبيتين للصداع خلينا نمشي. اتحركت البنت وناولتنا الحبيتين وطلعنا على البيت. بعد طلعنا وبعد ما الموقف ده عدى أنا وجوزي ما تكلمناش فيه. قعدت مع نفسي وسرحت مع سرحاني، افتكرت حكاية غزل من البداية، أو بالتحديد من أول ما رجلي خطت المنطقة دي وشفتها فيها. طب أنا مين؟ مش مهم اسمي ولا سني ولا أي معلومات، يكفي بس إن أقول لكم إني حاليا ست متجوزة وأم البنتين. لكن الحكاية ما تبدأش من عندي، الحكاية بتبتدي من أول ما اتجوزت وجيت سكنت هنا في المنطقة الشعبية دي، أو عشان أكون دقيقة يعني من أول ما سكنت أنا وجوزي في الحارة دي. وقتها كنت في حالي ومليش علاقة قوية بالجيران اللي كانوا متداخلين في بيوت بعض بشكل مش طبيعي، أو أنا كنت شايفاه مش طبيعي، لحد ما عرفت إن ده العادي في الحارة هنا وفي معظم الحارات الشعبية. ولأن ده العادي فأنا مع الوقت ومع خروج جوزي لشغله ابتديت أتعرف على كام جارة من سكان الحارة كانوا ستات طيبين وفي حالهم، ولكن هي لأ، وما كانتش زيهم ولا شبههم ولا حتى شبهي. دي كانت ست يعني اللي بيقولوا عليها شلق، لسانها متبري منها، كل يوم والتاني تتخانق مع دي وترمي بلاها على ده، وحرفيا ما كانتش بتفوت أسبوع إلا وهي عاملة مشكلة وواقفة تتخانق وتشتم وسط الحارة. ومن هنا ابتديت اخد بالي منها واسأل عليها الجيران، ومن ضمن الجيران اللي عرفتهم كانت ست طيبة قوي. الست دي لما سألتها عليها حكت لي حكايتها، الحكاية اللي هنقلها زي ما الست قالتها لي بالظبط، يعني من الآخر كده هنقلها على لسانها. غزل، بتسألي عن غزل؟ طب دي أقولك عليها إيه ولا إيه؟ دي عاملة زي الشياطين، بيجي أذاهم على السيرة، بس لأنك حبيبتي وطيبة وملكيش في نقل الكلام فأنا هحكيلك حكايتها. غزل يا بنتي كانت وحيدة أبوها وأمها، اتجوزت وهي صغيرة قوي، وبعد جوازها من واحد من بره المنطقة أمها ماتت، واللي اتبقى في البيت هو أبوها كان راجل طيب قوي وفي حاله، فضل عايش وكافي خيره وشره زي ما بيقولوا لحد ما مات. بس من بعد موته ومن بعد ما بيته اتقفل لمدة 5 سنين فجأة كده وبدون أي مقدمات بين يوم وليلة جات غزل وقعدت في البيت. لكن الغريب هنا إنها ما جاتش مع جوزها زي ما كنا فاكرين، دي جات مع ولادها ال3، البنت الكبيرة واللي كان عمرها وقتها 10 سنين، والولدين الصغيرين ودول التوأم كان عندهم وقتها 5 سنين. ولما جت هي وأهل الحارة ابتدوا يسألوا عن جوزها، غزل قالت إنها اتطلقت منه لأنه راجل عينه زيغة، وبعد ما خانها مرة وبعد كده اتجوز بنت حلوة صغيرة. بس تعرفي غزل لما رجعت للحارة من تاني وهي متطلقة ومعاها 3 عيال ما كانتش هي غزل اللي أهل الحارة يعرفوها، دي بقت واحدة تانية، واحدة لسانها متبري منها، صوتها عالي وبتجر في شكل الصغير قبل الكبير. ده غير إنها كانت بتخرج بالساعات هي وبنتها الكبيرة
وتسيب ولادها الصغيرين لوحدهم لحد ما ترجع. ولما الناس ابتدت تسأل هي بتروح فين، كانت بتقول لهم إنها بتخرج تلقط رزقها هي وبنتها. وما اكتفتش بكده، دي وقفت في نص الحارة وقالت للي رايح وللي جاي إنها حرة تخرج وقت ما هي عايزة وترجع وقت ما هي عايزة بمزاجها، ومزاجها منين ما يجيبها تعمل كده، ومحدش له عندها حاجة. من هنا ابتدت غزل تفرد جناحاتها، وابتدوا أهل الحارة يخافوا منها وعليها. من وقتها ولحد النهاردة، يعني بقالها 4 سنين اهي، كل ما حد بس يبصلها تبرقله وتشتمه، واللي يبصلها بعين تخزقله الاتنين. وبقت زي ما انتي شايفة كده الست غزل اللي طوب الأرض بيتحاشى إنه يحك بس بجزمتها. ومن بعد كلام الست جارتي عن غزل ابتديت أخاف منها، أو بمعنى أصح يعني أنا ما كنتش بخاف، أنا كعادتي محترمة وفي حالي. وعشان كده خدت جنب من ناحية غزل، وقررت إني لا أسأل عنها تاني ولا حتى أهتم بأي حاجة تخصها. وفضلت على الوضع ده لسنين، وأنا سيرة غزل دي لو اتفتحت قدامي بالخير أو بالشر كنت بقفلها من قبل حتى ما تكمل. ولو في يوم عديت من الحارة ومريت بس من جنبها كنت بحط وشي في الأرض وأعمل إني ما شفتهاش. والحقيقة إن أنا كنت هفضل كده لحد ما حصل اللي خلاني أرجع واهتم بسيرتها من تاني. غزل فجأة اختفت هي وولادها، لا بقى يطلع لها حس ولا بقت تظهر في بيتها ولا حتى في الحارة. فص ملح وداب. ومع الأيام استمر غيابها لمدة شهر، لكن الشهر جر وراه شهر لحد ما فاتت سنة، وبعدها كام شهر، يعني ممكن أقول إنها 1.5 سنة كده. ومن بعد 1.5 سنة دول رجعت غزل تاني للحارة، لكن المرة دي غزل ما رجعتش هي وبنتها الكبيرة والولدين اللي التوأم، دي رجعت هي وهم ومعاهم بنت صغيرة على كتفها، بنت اسمها قمر. طب مين قمر دي؟ قمر دي أو البنت الصغيرة اللي كان عندها تقريبا 6 شهور وكانت زي القمر فعلا. الناس استغربوا من وجودها مع غزل، ولما الناس سألوا غزل وبنتها الكبير عنها قالت إنها بنتها. ما هي لما مشيت من الحارة رجعت لجوزها وبقت حامل منه وخلفت كمان، لكن للأسف بعد ما رجعت له وحملت منه وخلفت قمر حصلت بينهم مشكلة كبيرة واتطلقت تاني. وهو بعد طلقتها التانية من جوزها رجعت الحارة وعاشت في بيت أبوها وبس. دي كل المعلومات اللي الناس أو أهل الحارة يعني وأنا من ضمنهم كانوا يعرفوها عن قمر. لكن صدقوني اللي زي غزل دي مش سهلة أبدا، واللي اكتشفناه بعد كده كان صادم وغريب، وكان كمان أكبر دليل على إن غزل دي كارثة بالمعنى الحرفي. بس قبل ما أقول لكم على اللي عرفناه وعلى اللي وصل غزل للحالة اللي هي فيها دي، هحكي لكم شوية عن قمر. قمر مع مرور الأيام كبرت، البنت اللي دخلت الحارة وهي عندها 6 شهور كبرت وبقت محبوبة من كل أهل الحارة بسبب جمالها وخفة دمها. الناس في المنطقة كانوا بيعتبروها بنتهم، وده مش بس لأنها كانت جميلة وزي القمر، ده كمان لأنهم كانوا بيعتبروها يتيمة، ما هي من يوم ما اتولدت وأبوها ما سألش عنها ولا حتى زارها. ده غير كمان إن غزل ما كانتش بتهتم بيها، ومش هي وبس على فكرة، دي كمان ما كانتش بتهتم بولادها الولاد الصغيرين. طب إزاي؟ هقول لكم. غزل بعد ما رجعت بكام شهر وبعد ما قمر بنتها كبرت رجعت لعادتها القديمة، بقت كل يوم تاخد بنتها الكبيرة وتخرج. كانوا بيخرجوا من بعد المغرب وما بيرجعوش إلا وش الفجر. ولما الناس برضو كعادتهم يعني كانوا بيسألوا غزل هي بتروح فين، هي وبنتها كانت بترد وتقول لهم ملكوش دعوة ملكوش فيه، أنا وبنتي شغالين في مستشفى وورديتنا وردية ليل،
وحتى لو مش شغالين في مستشفى وشغالين في كباريه انتوا ملكوش دعوة، ما كل واحد يخليه في حاله بدل ما انسل شبشبي ده على دماغه وبس كده. من هنا الناس سكتوا وتعاطفوا مع العيال الصغيرين اللي أمهم وأختهم الكبيرة مش مهتمين بيهم، وبالخصوص قمر اللي بسبب إهمال أمها وأختها الكبيرة حصلت لها كارثة في اليوم ده. كانت الساعة تقريبا 3 الفجر. يومها الحارة كلها صحيت على صوت صرخات من غزل، ولما الناس اتلموا ومنهم جوزي عرفوا إن البنت قمر ماتت. طب ماتت إزاي وإخواتها الصبيان كانوا معاها؟ البنت بعد ما أمها وأختها خرجوا كانت جعانة، ولأن إخواتها صغيرين أو مش بالوعي الكافي اللي يخليهم ياخدوا بالهم منها فمهتموش بيها. وياريت على كده وبس، دول سابوها في أوضتها بتبكي وقعدوا يلعبوا وهم منشغلين بالتلفزيون في الصالة. لكن وقتها ولأن قمر كانت جعانة فبعقلها اللي يدوب عقل طفلة عندها 3 سنين وقفت في شباك أوضتها اللي بيطل على منور البيت وفضلت تبكي وتنادي على أمها. والحقيقة إن محدش عارف بالظبط إيه اللي حصل، هل هي نطت وكانت فاكرة إنها بكده هتروح لأمها، ولا هي واقفة في الشباك اتزحلقت ووقعت؟ في الحقيقة محدش عارف، لكن كل اللي الناس عرفوه هو إن قمر وقعت من شباك أوضتها للمنور، وبسبب وقوعها رقبتها اتكسرت وماتت. أما غزل فلما رجعت من شغلها هي وبنتها دورت كتير على البنت وما لقيتهاش، ولما سألت اخواتها عليها قالوا لها إنها ما خرجتش من أوضتها. وبسبب كلام العيال غزل دخلت تدور عليها كويس في الأوضة وطبعا ما لقيتهاش. دي لقت شباك الأوضة مفتوح وفي كرسي تحته، وعشان كده جريت وبصت من الشباك على المنور، ومع نظراتها شافت جثة بنتها قدامها. كانت ليلة كئيبة وحزينة على الحارة كلها. قمر البنت الجميلة اللذيذة الظريفة اللي الكل بيحبها ماتت بسبب إهمال أمها. إنما تعرفوا الموضوع ما وقفش عند الليلة دي وبس، بل بالعكس، من بعد الليلة دي وإحنا اكتشفنا كوارث. في عزا قمر اتفاجئنا براجل كبير من المنطقة واقف في العزا هو وابنه. الراجل ده كان جواهرجي معروف وكان له ابن وحيد. الابن ده كان راجل في الأربعينات ومتجوز بنت عمه. إنما إيه ده؟ إزاي وليه أصلا يجي العزا بتاع قمر ويقعد يبكي زي العيال الصغيرين هو وابنه؟ ومش كده وبس، لأ، ده كمان وقف مع غزل هي وعيالها وكان بيواسيهم وكأنهم من عيلته. حاجة غريبة وعجيبة خلت الناس يسألوا، ومع كتر الأسئلة بنت غزل واللي كان عندها يجي 18 سنة قالت للناس إن قمر ما تبقاش بنت أبوها ولا شقيقتها، دي قمر بنت ابن الراجل ابن الجواهرجي. طب إزاي؟ أنا هحكي لكم إزاي، واللي هحكيه ده اتعرف بعد كده من كلام أهل الحارة ومن كلام غزل ذات نفسها. غزل قبل ما تختفي بفترة كانت ظروفها المادية وحشة جدا. ما هو طليقها بقى الله يسامحه لا كان بيسأل عليها ولا على ولاده ولا حتى كان بيصرف عليهم، وعشان كده وبسبب إهمال طليقها كانت غزل بتضطر إنها تنزل تشتغل هي وبنتها. والحقيقة إن اللي عرفناه بعد كده إنها ما كانتش بتشتغل شغلانة مش شريفة لا سمح الله، لا، دي أوقات كانت بتشتغل في البيوت، وأوقات كانت بتشتغل في شركات نظافة، وأوقات كانت بتشتغل هي وبنتها في مستشفيات. المهم يعني إنها كانت بتشتغل شغلانات شريفة وكلها كانت بتبقى بالليل، وده بحسب كلامها هي وبنتها. بس مش ده موضوعنا، احنا موضوعنا دلوقتي عن زنقة غزل وعن ظروفها المادية الصعبة في الفترة دي، ظروفها اللي في يوم من الأيام خلتها خدت جزء من ذهبها ونزلت عشان تبيعه عند الجواهرجي الكبير اللي في المنطقة. إنما غزل يوم ما دخلت المحل
الراجل ما كانش موجود، اللي كان موجود وواقف في المحل لوحده هو ابنه. وابنه ده غزل كانت عارفاه لأن هما كانوا بيلعبوا مع بعض وهم صغيرين، وبسبب معرفتهم القديمة ببعض حصل بينهم كلام، يعني ازيك عامل ايه، انا تمام وزي الفل، انت اللي ازيك يا غزل، وايه اخر الاخبار، وبس. من هنا الكلام بدأ ما بينهم، وافتكروا ايام زمان، وكلمة من هنا على كلمة من هنا غزل عرفت ان الراجل ابن الجواهرجي متجوز من بنت عمه وجايب منها عيلين، لكنه مش مبسوط معاها بسبب ظروفها الصحية. ما هي أصل مراته من بعد ما خلفت له العيلين اللي عنده جالها مرض في الرئة وخلاها طول الوقت تعبانة جدا وراقدة في السرير، ومرضها ده طبعا منعها من إنها تدي لجوزها حقوق الشرعية. ومن عند حقوق الشرعية ووجود غزل في حياته الحكاية بتتقلب. ابن الجواهرجي مع الوقت بقى في بينه وبين غزل كلام في التليفونات، ومش بس كده، كلام وكمان بقوا يتقابلوا بيخرجوا مع بعض بره المنطقة. وفي مرة من المرات بعد موت قمر كل شيء اتكشف، واللي كشفه كان ابن جواهرجي. ما هي قمر لما ماتت كانت مراته دخلت في غيبوبة بسبب تعبها وما كانتش دريانة بالدنيا، فحكى لأبوه على كل حاجة وهو منهار بسبب موت بنته. وعلى عكس ما توقع أبوه، هو كمان حزن على قمر لأنه كان بيحبها زي كل أهل المنطقة. وبس كده اتقفلت الحكاية بموت قمر. أما غزل وولادها فضلوا عايشين في بيتهم، بس للأسف غزل رجعت لعوايدها من تاني بعد ما فضلت حزينة على بنتها لشهور وما بتخرجش من بيتها. إنما هقول إيه، دوام الحال من المحال. غزل بعد ما خدت قرشين حلوين من الجواهرجي ومن قبله ابنه، وبعد ما فات فترة على موت بنتها رجعت من تاني تخرج بالليل هي وبنتها الكبيرة. والمرة دي بقى محدش كان بيعرف هي بتروح فين، لكن في ناس قالت إنها كانت بتروح تسهر في كباريهات، وناس تانية قالت لأ، دي الست رغم الفلوس اللي عندها لسه بتشتغل. طب لما هي عاوزة تشتغل ومعاها فلوس ليه ما تفتحش محل أو أي مشروع؟ في الحقيقة محدش عارف، بس اللي اتعرف بعد كده وكل الناس شافوه بعينهم هو شبح قمر. شبح قمر اللي بقى يظهر بالليل في حوش البيت. ومش بس شبحها، ده في ناس كمان كانوا بيسمعوا صوتها وهي بتصرخ من المنور اللي ماتت جواه. وزي ما كان في ناس بتشوف وتسمع، فولاد غزل كمان كانوا بيشوفوا وبيسمعوا. ولاد غزل التلاتة حلفوا إنهم كانوا كل ليلة بيسمعوا صوت صرخات أختهم قمر من المنور. ده غير إنهم أوقات بالليل لما كان حد منهم بيخرج يعني كان بيحلف إنه شافها على السلم. أما غزل نفسها بقى فكانت لا بتشوف ولا بتسمع، لأنها ما كانتش بتقعد في بيتها طول الليل أساسا. بس في يوم وهي راجعة من المكان اللي كانت فيه أيا كان إيه هو بقى، وعلى الساعة 2 بالليل كده الناس سمعوا صرخاتها، ولما اتلموا عليها وعيالها نزلوا من الشقة بتاعتهم اكتشفوا إنها وقعت من على السلم ورجليها اتقطعت. ولما بقول اتقطمت فأنا مش ببالغ، هي فعلا رجليها اتكسرت كسر بشع قوي لدرجة إن العظم خرج من الرجل نفسها. ولما الناس اتلموا وشالوها وودوها المستشفى كانت بتصرخ بعلو صوتها وبتقول لهم إن عفريتة قمر بنتها هي السبب. أيوة، العفريتة هي اللي طلعت لها على السلم وزقتها لأنها كانت السبب في موتها. والحقيقة إن الكلام ده ما كانش غريب على ودن أهل المنطقة، وهم كده كده بيشوفوا وبيسمعوا وعارفين اللي بيحصل في البيت من بعد موت قمر. إنما تعرفوا اللي كان غريب على أهل المنطقة بجد هو إيه؟ اللي حصل لغزل بعد كده. غزل بعد ما راحت المستشفى وعملت عمليات في رجليها ابتدت تخف شوية، لكن بعد ما خفت والناس قالوا إنها ابتدت تروق رجليها رجعت تألمها من تاني وضربت فيها غرغرينة. ومع مرور الأيام والسنين رجل الست غزل بقت حالتها بتسوء،
ده غير إن غزل نفسها حالتها بقت غريبة، بقت أوقات كتير تكلم نفسها وتقول إنها شايفة بنتها قمر. أما بنتها الكبيرة بقى فدي كانت بتنزل تشتغل عشان تصرف على أمها اللي صرفت كل الفلوس اللي خدتها من الجواهرجي، وابنه على علاج رجليها وياريتها خفت. دي بعد موقف الصيدلية ده واللي حكيت لكم عليه في أول الحكاية. من هنا بعدها بكام شهر ورجليها اتبترت، ودلوقتي غزل قاعدة في بيتها على كرسي متحرك، وعيالها التلاتة هم اللي بيشيلوها وبيحطوها وبيشتغلوا وبيصرفوا عليها. أيوة، غزل اللي كانت بتخرج للحارة بصوتها وتزعق بشخصيتها القوية الفظيعة دي بقت قاعدة. غزل اللي كانت كل ليلة بتلبس وتتشيك وتتحط مكياج وتخرج وما ترجعش إلا وش الفجر، بان عليها الكبر قبل الأوان وبقت ست مكسورة. وما تستغربوش، هي الدنيا كده، مهما مشيت فيها ودبيت برجلك على أرضها ففي الآخر ليك حد وهتقف عنده. وكمان خليكوا فاكرين حاجة مهمة قوي، ربنا عز وجل يمهل ولا يهمل. وزي ما غزل كانت بتسيب ولادها وتهملهم والله أعلم بتروح فين، وزي ما برضو اتسببت بشكل أو بآخر في موت بنتها قمر، ففي الآخر خدت نصيبها وجزائها بسبب اللي عملته. وده يرجعنا لنقطة مهمة قوي، المرعب في الحكاية دي مش شبح قمر أو عفرتها أو قرينها، ده المرعب بجد هي الحدوتة اللي ورا موت قمر، حدوتة أمها غزل اللي لحد النهاردة بتعتبرها حدوتة مليانة حكم دروس لما بفتكرها وبركز فيها برجع وبحمد ربنا على نعمة العقل وهدوء النفس. بس برضو وفي نفس الوقت برجع وبسأل نفسي، يا ترى مين اللي غلطان من البداية؟ هل غزل اللي أهملت بنتها لحد ما ماتت، ولا ابن الجواهرجي اللي شاف بنته بتكبر قدام عينه وهو مش معترف بيها قدام الناس، ولا الغلط كان من الأول عند طليقها اللي رماها هي وعيالها؟ الحقيقة مش عارفة، بس انتوا شايفين الغلط فين؟ دم قمر في رقبة مين؟ اكتبوا رأيكم وقولولي، هستنى أقرأ رأيكم في الكومنت. دي كانت تجربة حقيقية على لسان إحدى المتابعات والعهدة على الراوي. وفي النهاية عزيزي المستمع، من حقك إنك تصدق أو ما تصدقش، لكن في حاجة أنا عايزة أقول إن الناس ما بتحترمش خصوصية بعض. يعني ما أقصدش كل الناس، أنا قصد الناس اللي بتتدخل في شؤون الناس، رايحة فين وبتعمل إيه وجاية منين، وبيتدخلوا في حاجات كتيرة قوي المفروض كل واحد يخليه في حاله. عايزة أسمع رأيكم في الكلام دوت، واللي سمعني للنهاية يذكر ربنا كتير ويصلي على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. كنت معاكم في حكايات ليلى، السلام عليكم ورحمة الله.